وجهي زياني، حياتي كنت داير les parasites، من عشقك سلامات. وتربيت الساعة انت الاولى بعدا، وديك الساعة نشوفوا الصحة والزين وتربيه الوالدين. شي عدم المراقبة الابناء ماذا يفعلون بالهواتف، هكذا تكون النتيجة. اما كنعرفنيش ملي كنبدا فهمتيني، كنبدا نقاد في الهضرة. This is my love, this is my heart, my adrenaline. المهم مرحبا بكم في فيديو جديد عاوتاني اخوان. هاد الايام ان شاء الله غادي نحاول بما امكن ننقص شوية في المونتاج، بحكم باننا عندي تحدي ديال 60 فيديو في هاد الشهر هذا، ما كيهمش واش نحط كل نهار، المهم 60 فيديو خص يكون في هاد الشهر. المهم تحديت مع راسي ونتمنى ننجح في هاد التحدي هذا. ما عرفتش شحال تقريبا وصلت دابا من فيديو، وقيلا وصلت شي 20 فيديو تقريبا. هذا ما كان 30 في هاد القناة و 30 في la chaîne الاولى. هذه نقطة بوحدها. اول مرة تشوف هاد القناة مرحبا بكم في قناة لابايت، abonner فعل معك الجرس باش يوصلك اي جديد، خلي معك like فيديو. ما كرهناش نوصلوا لهاد الفيديو 300 j'aime مزيانه، لا واش مزيانه. ما نطولش عليكم بزاف، خلينا ندخلوا فيديو نيشان. لاباي اعتبرني جدك اللي كيشدك كيوراك عليك وفي الدخات كيطبعوا في يدك. بص ولا اسمع نفس. دابا بالله عليك انت يا اختي اللي كتفرجي فيه دابا، انت فاش كنتي في عمر ديالها شنو كنتي كديري في هاد اللحظة هادي فاش كتكون ضيف وكتدخل للطواليت؟ ما بقتش عارف اعمل ايه حالي. شحال من مرة طحتي مع هذا الموقف هذا كيخصك الليزر باش تحيدها، مستر كوبيده كيصوني ويقطع. هنا خاصكم تستافدوا نقطة واحدة، باللي هذاك المعاطيه وداك داكشي ديالهم اللي في ستوريات العيبات ها هو جاب لها اشهار. الله يسالك، هادشي نقدر نقول الله يسالك، انا خصني نولي نوزن كلامي انا. واش هاد الحركة اللي درتي دابا شاهدون عليها مالين الدار، شاهدين على هاد اللقطة اللي درتي دابا، موافقين عليها. باش لا كانوا موافقين عليها سير الله يخليك ليهم. انا ما بقيتش باغي ندير لا نقد لا والو. شحال قدك تبقى تهضر، حتى حاجة ما كتبدل، كتبقى هي عاد ما كتزيد تكفس. وملي كتهضر باش تبدل تغير شي حاجة كينوضوا لي انا، ما كينوضوش ليهم هما. اللهم دافسوا راسي عاوتاني نتيا. حقا فكرتيني بعدا، هاني طبيت فيها نيشان كومونتيرات في الفيديو اللي فات، قال لي اخويا لاباي واش ما جزيتيش معاه؟ راه ختنا راه واقيلا راه ولا خونا ولا شو، لا غير هو راه كيبان خونا من هنايا، راه كيبان خونا. واش نقول لك، ما نديوش الاسم، ما نديوش الاسم. I'm a fireball. لا نادية، لا شو الاحترام، شو الاحترام، التربية كيف دايرة يا جدك. شو انت مغزى باش هادي هي الرجولة. هادو هما الدريات اللي كيبداو يسبوني في كومونتيرات ملي كنتقد شي وحده كي متبعينا، شي وحده كاسية عارية، وملي كنتقدهم ما كيعجبوش شحال من النكافات بحال هكا دايرين. سير بنتي، سير بنتي تقراي وفوتي عليك الخزعبيلات وتستري. ايوا واش داك اللي عندها هي هاد المراة؟ نعم هادي انت اللي جبتيها، انت اللي جبتيها، انت اللي وهنا اول مرة بلاتي هنا اول مرة داك المثال ديال الصياد النعامه يلقاها، ها هي طبقات في ارض الواقع. واه اللي قلب شي عليها. يا عمها تحت شرطه، يا عمها شرطه، مشينا فيها معلم، الله الا مشينا فيها. الدري 7 سنين تبارك الله، ايفون صبغ شعرها، نساء ما عنديش مع ديك القضية ديال حكا، خلاها باقا صغيرة ودير اللي بغاتو، حتى خلاها دير اللي بغات. اللي عطاتنا واحد جيل، واحد الجيل اللي كنشوفو دابا حاليا جيل التيك توك، بانه جيل راه ما جيل ما توزق. خاصني غير شنو خاصك؟ ويلي خاصك. يلا كملوها. المشكل ماشي فيا، المشكل في المربين اللي شاري لها التليفون. ملي غيجي التليفون اللي شاري لها التليفون هما اللي خصهم يتحملوا المسؤولية ديال هذا ال plan هذا. حيدوا تليفونات ولادكم، ما حد باقي صغير حيدوا التليفونات، هادشي راه ما كيبشرش بالخير. النصيحة اللي يمكن لي نعطي للاباء كاملهم، انا بنتي ما شريت لها التليفون حتى ولات عندها 13 عام. اللي كننصح يلا كنا كنهضروا دابا على هاد ال plan ديال التليفونات، حيدوا على ولادكم التليفونات راه كيديروا شي مصايب. يلا كنا كنهضروا عليها باش نقول لكم حتى هذيك 13 عام كتبان لي ما خاصهاش كاع حتى توصل 18 عام كاع، واش بقى المراقبة كرايي انا، فهمتيني؟ كرا كل واحد عنده واحد الراي، غا هو بانه دار واحد. اما دابا كتلقاهم عندهم 7 سنين ما عرفت شنو راه شي دوزناهم في هذا الفيديو. قال لا اله الا الله محمد رسول الله. به الاباء انهم يبعدوا ما اكثر وليداتهم على التليفونات، بركة من ذاك العجز ديال بغيت نسكتو كنعطيه التليفون. يلاه كنت كنقولها والله يلاه هضرت فيها خير راشي، يلاه كنا كنقولها. ولا راه حيت كيبكي خليه يبكي، اي هذيك خليه يبكي. لا ولدي انا غيشد ليا ولا بنتي تشد التليفون ويجي واحد النهار بدا طلع فيه وتيبان ليا مليح في تيك توك يدير فهادشي اللي ورينا لكم دابا شنو بقى. انا خليت امي ما تبكي يا الغربة دهتني وخلت خليت لمي ما خليت لمي ما تبكي. لا ما انتظرش هادي اللهم باينة فقسه، ولكن واخا يكون فقسه دابا بصح ليش ما كنظنش شي ام غتعامل ولدها بحال هكا، حيت الام اكثر شخص شي واخا كتشوفك بانك لا داير الحاجة عمرها تخلى عليك، واخا تكون داير مصيبة على قدها عمرها تخلى عليك، خصوصا الام المغربية. لا خطي علينا الام المغربية واللي ميتي الام ديالو الله يرحمها في هاد النهار هذا، واللي مريض الله يشافيها، واللي باقا في الحياة الله يرزقها شي حجه، قولوا امين. واش بصح نيت هاد ال plan هذا؟ يعني الزوجة ديالك او الاخت ديالك الا بغيتي تفقصهم وبغيتي يحسوا بحالك خصك تهرس الممتلكات التجميلية. انا اختي راه تزوجات ما عندي ما نفقص، نتزوج ونفقص المدام ديالي، وانا اعتذر على بشاعه هذا المشهد. والله قفزني انا من بلاصتي، قفزني يا صاحبي. افوت عليك الكوزينة الله يرحمك ويدا، فوت على الكوزينة ما كتعرفش كاين شي واحد كيطيب بحالك، كيطيب في بيت ومريح حدا البوطه بحال هكاك صاحبي، وحدا الزيت وسرك بقى مقابل داك التيك توك. ال plan هذا حابسه pipi. Oh my God, why would y'all lock both? It's coming out. Oh shit. Oh shit. Oh my God. Baby, I'm not gonna Stop. Go. No, no, no. صبرات عيات صافي، صبرات عيات بعد حاشاكم. حتى ال plan هذا ديال الباب كيتعكس، ماشي راه كطراني على سبيل المثال ملي كتبغي تشارجور مثلا ال chargeur في الظلمة كتكون متكي لعيبة وكتبغي حتى الله لا تخشى في ال prise، والله لا تخشى في ال prise، وكدي صبعان كتقال زعما العبار والو، خاصك تنوض تشعل الضو لعيبات بحال كطرا عليها حتى هي، ما بقاش كثر من المسخنات. ها انت سميتك، ها هي ال deuxième partout، ها انت اختي، ها هما الضفيرات، شوفي انا صبغتهم قاديتهم، وشوف اختي كيفاش جاو، شتي ما سميتك. ايوا تعلمي لك شي حاجة تنفعك في حياتك، هادشي اللي كاين. وبغيت نوريكم كيفاش درت هاد التوشيه ديال الفخانش. اسبيش من التريكو ديالي ولا كيفاش؟ خاصك الزرق ازرق او تكمل سوبر ماريو في يديك. هذا راه ماشي ضفران، هادو راه براكه بناء عشوائي. هادي انا كنقول من الواجب ديالنا وفرض من فرض الله سبحانه وتعالى اللي فرضوا علينا، وللاسف قليل من المسلمين والمؤمنين اللي كيطبقوا، وانه الله فرض ان فريضة كبيرة انه في اي مجمع واي مجلس يجب ذكر الله. انا بغيت نذكر الله سبحانه وتعالى في واحد الايه من الايات النورانيه اللي كنحبها بزاف، كنبغيها بزاف، هي ايه النور. انا عزيزه على قلبي اللي نورت لي حياتي الحمد لله. بهذه الايه اي شيء كنحط فيها يديا الحمد لله ربي كيسهل عليا برغم الظروف والمصاعب، ولكن انا يقين في الله سبحانه وتعالى، عارفه انه غيسر لي وينور لي طريقي. انا عندي اليقين في الله سبحانه وتعالى، وانا اخاف الله كثيرا كثيرا، ولو انا ما دايرش الحجاب، ما دايرش الحجاب، ولكن انا خوفي من الله خوف ان شاء الله ان شاء الله. واش غنقول لك، الله يهديك، عاشي نقدر نقول لك انسان هو اللي كيعترف وعارف راسو. انا بالنسبة لي انا اش نقول لك، الله يسهل عليها من القلب الخالص، الله يسهل عليها. ملي ذكرتي لواحد النقطة اللي كنت انا باغي نهضر عليها، ذكرتي انت وعارفه بانك كدير خطا ومخير فينا، عا باش نكونوا حنا اخوان، عا باش نكونوا حنا متفقين. سير اختي الله يسهل والله يكملك في زواجك والله يكملك في حياتك، هادشي من القلب الخالص. هذه نقطة بوحدها. لا انا لا انت ولا انت، حتى واحد فينا ما كامل، الكامل لله سبحانه وتعالى. راه مخير فينا يدير اغلاط في حياته، ولكن الحمد لله ساتر بعضياتنا وكنحاولوا نصلحوا من الاخطاء ديالنا. لذلك الله يهدينا حنا كاملين واجمعين. انا شنو نقول لك، انا قنعتني بهضرتها وبان الانسان كيعترف بالخطا ديالو، ولكن الاشكال فيه ما كيبقاش، الاشكال فيه كيولي الا بقيتي غادي في الخطا ديالك. المهم اختي الله يسهلك والله يكمل عليك والله يرزقك الذرية الصالحة.